أغلى وشاها. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير يا ربي. مرحبا بكم في قناتي، قناة صدى امينه ديزاد. اللي دخلتي قناتي نقول لكم مرحبا بكم. اللي مازالوا ما اشتركوش في القناة اشتركوا، فعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد. اليوم جيت معكم بروتين متنوع، حبيت نشارك معكم، درت لكم كل حاجة شوية شوية، لان كما راكم تشوفوا خرجنا انا وخويا اللي رايح يعقب ال BEM. ان شاء الله يا ربي ينجحوا وينجح جميع المسلمين اجمعين يا ربي، بهم حتى الباك ان شاء الله يا ربي يسهل الهم. كما راكم تشوفوا لنا لل marché تاع الخروب، رحت للمركز التجاري، دخلت طول الحانوت هذا كنت شفتو من قبل يبيع السراول، رحت نشريلو سروال. بما انه الجو ما على بالناش est-ce que برد الحال ولا سخون، يعني ساعة طول لنا الشمس ساعة تصب النو، رانا في جوا تقولي رانا في جانفي مانيش في جوا. ساعة كما راكم تعرفوا شوية الجو بارد، باش نشريلو سروال احسن واحسن. كما راكم تشوفوا كان لهنا مريض في حاله بكراجمو، يعني قدره ربي سبحانه، يعني surtout نهار الاول اللي راح يعقب فيه مريض في حاله، يعني الحمد لله يا ربي راح للطبيب وشرب الدواء ارتاح. كما راكم تشوفوا لهنا خرجت من المركز التجاري، هبطنا في البولفار رايحين للبوسطه. نهز ticket. كي دخلت البوسطه ما لقيت حتى واحد، يعني الحمد لله يا ربي ما لقيتش الغاشي. من قبل ما نلقى الغاشي، يعني ندخل كي نشوف الغاشي نهز ticket، des fois نرجع des fois ما نرجعش. الخطرة هذه كيما هزيت كيما رحت. كما راكم تشوفوا ال ticket تاعي ما كانش بعيد بزاف على الطابلو اللي حاطينه، ما سنيتش خلا. كيما كملنا من البوسطه زدنا خرجنا، رحت انا وياه كلينا. كما راكم تشوفوا يعني حبيت نخرجوا، يعني surtout اليوم معايا باش ينسى شوية قرايه، ما يقراش ما يبقاش يخمم على القراية، يدير لهم الاولاد الصغار، يعني يدير لهم الخلعة هذيك. كما راكم تشوفوا لهنا كلينا، كان لهنا مداير الاسعار كما راكم تشوفوا لهنا في النابولي تاع الخروب او من في ال marché. كما راكم تشوفوا خيرنا واش حابين ناكلو وكلينا الحمد لله يا ربي. كما قلت لكم ديما الحوايج هذا ما نبقاوش نحكيو على القراية، اليوم الاخر لازم يستريح فيه ما يخممش بزاف، وهذه كانت تعقب علينا. زدت خرجت لهنا، عدت كيما لازم نخرج، لازم نروح يا للحانوت الماني، الحانوت اللي يبيع الحوايج تاع الكاطو لازم. لهنا الصباح نط، يعني رحت يعني صليت، دعيت لكم كامل يا ربي ان شاء الله يا ربي يسهل لاي انسان يا ربي. كما راكم تشوفوا زدت نط لهنا، لهنا صباح على صباح ربي جوي 5:30. كما راكم تشوفوا الاجواء ما شاء الله. دخلت الكوزينة حندير بانكيك. لهنا كما راكم تشوفوا بانكيك وش فيها، حطيت بيضة، حطيت السكر، لهنا ما يقارب 3 مغارف كبار سكر، خلطتهم مع بعضهم. زدت حطيت la vanille، حطيت الزيت ما يقارب 2 مغارف كبار زيت، حطيت كاس حليب، خلطت المكونات كامل بعضها. واش رايحة نضيف؟ 1.5 كاس فرينه ونخلطها. كاينه حاجة لهنا نسيتها ما تذكرتهاش اصلا، قاعدة نخلط ونشوف في حاجة نقول حاجة ناقصه بصح ما على باليش واش هي. وما تنساوش رشه الملح، الخميره الكيميائية ما درتهاش انا لهنا. كيما خلطتها خليتها ترتاح شوية ورحت وجدت نحط البيض يتغلى. كما راكم تشوفوا سخنت الطاجين تاعي رايحة نحط. كما قلت لكم لهنا الخميره ما حطيتهاش، قاعدة نستنى في النقاط تاع البانكيك تاعي يدير فيه، ما دارتش حاجة ناقصه. من بعد كاع زمان ذكرت بلي اني ما درتش الخميره. كما راكم تشوفوا لهنا درت البانكيك تاعي وجا ما شاء الله، يعني كي كاينه كي ما كانش. المهم درتها كي يشيحوا على الوجه شوية نقلبهم على الوجه الاخر. كما راكم تشوفوا لهنا قلبتهم جا يعني ما شاء الله. وانا خاوتي يحبوا يفطروا بهم الصباح، حبيت يعني الصباح ندير هكا شوية صفراء، يعني نفرحوا هكا نطلعوا شوية moral. كما راكم تشوفوا هكا طابولي جا ما شاء الله. رحت يعني حنغلي الحليب ونحطوا القهوة. كما راكم تشوفوا حطيت القهوة تاعنا ثاني طيب، ونروحوا نوجدوا مع بعضنا واش حنحطوه في الطابله. كما راكم تشوفوا جبت لهنا ال confiture تاع المشماش، انا شريت المشماش يعني صراحة تاع الباط هذا، يعني مهما نذوق الاذواق كامل نرجع تاع المشماش، ونحطو معاه شوية زبدة ورايحين نزينو البانكيك تاعنا. انا نشتي يعني التزيين نشتيه بزاف، يعني نحب نزين الحاجة. كما راكم تشوفوا حطيت البانكيك تاعي هنايا، راح ندير له شوية شيكولاته الطلاء يعني، ونرش عليه شوية سكر يعني بودر، وحنزينو بحبات الكرز وشوية مشماش على الجنب كما راكم تشوفوا. ورايحه ندير شوية، اللي ما يحبش يفطر هكا يحب ياكل الزيتون. حطينا شوية زيتون خضر وشوية كحل، شرشمت العظام كما قبل كما شفتوا، ونا حطيت شوية زينت، يعني حطيت الفرماج تاني. المهم اللي كل واحد كي واش يحب ياكل. المهم نكسروا الروتين هذاك كيما العادة، يعني حاجة يعني نبدلوها، مش ديما نفس الفطور ديما نفس. المهم الانسان هو ونفس اليوم نفس كلش، الانسان يحب يغير من هذاك في حياته شوية. كما راكم تشوفوا وجدت له الحوايج هذو، حطيت له شوية مكسرات، حطيت له شوية كرواسون، وهكا كان الفطور تاعنا الصباح. لهنا كان رايح يعقب، كان اول يوم ليه. كان مخلوع ميت وكان مريض في حاله بكراج كما قلت لكم. يعني الصباح والله حتى غاضني الصباح، نوض الصباح يعني فرزنا الدنيا كأي دار جزائرية لازم تنوضي صباح للدار. لميت شوية الحوال، يعني كانت الدنيا نظيفة، يعني عقبت برك عليها. لهنا كما راكم تشوفوا زيت جيت لل hall، كما راكم تشوفوا الاولاد يقراو وانت كي تهزي من وراهم الستيلوات، الاقلام، الورق. المهم من نفرز لازم نهز الحوايج هذا. كما فرزت خلصت الدنيا منيها، جيت وليت الركن تاعي الاخضر كما تقولها ام لوجين. لهنا النبتة تاعي عندي بزاف من اللي شريتها، يعني كبرت كما راكم تشوفوا، بصح ما فهمتش علاه دارت لي الثقبه تاع تكلت الورقة تاعها. même هاد من الشجيرات، يعني هذه العطرشه كما نقولوا حنايا. هذه بالاحمر والاخرى بالابيض، وهذا القرنفل البلجيكي. شوفوا شو مليح ما شاء الله، يعني تاع بهوه. نستنى فيهم يكبروا باش نقلهم في الجرده تاعنا. كما راكم تشوفوا لهنا جيت لل salle de bain تاعنا، même هذاك اللي نعتو لكم ال produit صاني بو شغل، يعني ما شاء الله فيه واحد الريحة روعه، même الدنيا ما يشهبهاش. يعني لاحظتوا في ال fond parquet تاعنا ما شهابش كي ندير به، ما كي ندير نوعية الصانيبو تشهاب لي. المهم كما راكم تشوفوا لهنا كملت salle de bain، جيت لعبت برك كما راكم تشوفوا، يعني حاجة خفيفة فقط، ماشي ديما الماء كما راكم تشوفوا، باش نروحو نديرو الغداء. لهنا مازال الحال، يعني كيما تنوضي الصباح بكري كما قلت لكم نوض على 5:30، تسمى لهنا مازال الحال خلاه. كما راكم تشوفوا لهنا بعد ما قضى بابا واش رايحين نديرو الغداء، دجاجه وحنديرو روز. يعني كما لهنا جاب دجاجه نقيناها، حطيت الروز تاعي في الماء يترنخ، جبت البصله الثوم والطماطم، رحيتهم مع بعضاهم، الملح والفلفل الاسود. حنقلي بشوية زبدة ونحط شوية زيت، هذا ما كان اللي حنديرو به الروزه. حطيتهم على النار ورايحه نحط شوية طماطم ونحط شوية هريسه، نخليهم يتقلاو مع بعضهم جيدا. ومن جهة خلاف وجدت الخضرة تاعنا اللي هي سناريه وشوية زيتون، حنحط شوية جريوات. الجلبانه حوست عليها ما لقيتهاش، قلت ما نديرهاش نستغنى عليها. حطيتهم يعني ونمرق بالماء سخون ونقفل عليها حتى طيب لي الخضرة تاعي واللحم تاعي، لان كيما راكم تشوفوا الجو كيفاه مغيم. كيما راكم تشوفوا لهنا حطيت الروز تاعي يفور باش ما يديناش المرقه بزاف والدقيقة، يعني نحطو سما يتجمر فقط. كيما راكم تشوفوا نحيتو كل حبه وحده كيما راكم تشوفوا، لان كي تستعملي نوعية الروز مليحة يجيك الروز تاعك ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا لهنا نحطو المرقه تاعنا، حطيت راس فلفل ونحطو الزبدة ثاني، ما تنساوش الزبدة لهنا، ونحطو في ال four يتحمر. هذا ما كان، ويجي الروز تاعك ما شاء الله بنين. اللي يحب ياكل الروز كيما حالتي او يعجبه في كلتا الحالتين. كيما راكم تشوفوه لهنا بعد ما طاب وشرب المرقه تاعو جات كل حبه وحدها. لهنا كنت وجدت الغداء، كان جا خويا فرحان، تنحت له الخلعة. كاول حاجة يعني كي يعود مش مجربها يعني دلك الخلعة، من بعد كي جا عقب وكلش فرحان الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي يسهل لهم ويفرحوا كامل يا ربي، واي ام يا ربي ربي يفرحها ان شاء الله يا ربي. مع السلامة، تهلاو في روحكم.